واقوم افتر بهالشوارع. وساري السواس من صغير يا عالم عمره وردي، منطلق على اساس سايق مسيطر بيد واحدة ولق بالمرة بالايد الاخرى. واليابا شو ورا شوية صعد عندك الفوق. قمت اقمض وافكر، والزم لك سايد واحد وانطيها اللي هي. بعد ما سيطر. بطلة. يا ابوي. سايد واحد ما احس لك الا يمكن ببعد الكرسي هذا. زين هاي مارسدس شلون شنوش؟ كرة 2010 وانا فرها، مو فرتها الجهة الثانية من يمي، الجهة من هاي الصفحة، الشارع بهذا الاتجاه فريتها. علق. مو الصفحة اللي يمي اللي تخافين من الباب وتطب علي. هو خاف على نفسك. اي تعال. وميطني وين؟ براس الشامنة والقلوب اللي صفقني. يعني ميزانيتك بوادي ساري السواس تلو ساري السواس اللي تسكت معك. حسوني قبل الماء. يابا يوم انزل لك وين الكوريلا معجونة عجين عجين صايرة بيها جهال ورا قدام. خبت العالم طلعتهم طقت الاربشات. زين بس اريد افتهم شلون تنوش المرسيدس انت؟ الدواسات ها؟ لا الكرسي. بدلت كرسي وحطيت جوا المخدة. وحورتها مال معوقين سويتها. هو اوتوماتيك مو محرك، بطه كله اوتوماتيك. والبنزين شلون بس؟ لوحة؟ لوحة اي. أمي سيارة عالمية بس بمارتها ما لها تصليح، ما لها تصليح. ما لها تصليح مو؟ زين ما خسرته هو هذا العايل علي؟ لا والله سواه انا العايل. شنو هذا اللي سواه انت العايل؟ اي شدوانوني على سووا لي هذا على المستشفى انا والجهيل شدوانتني دويات ما شو على خط مثل هذا ارجع ورا لا تشوفون نسبة السكر ايش لا سوي ديكي ثاني الخط رجع الخط سووها 85 نسبة السكر. وانت سكران بيومها؟ سكران. ايوه. يوم جم الشرطة والعالم ملتمة انا جا اكمل بالمعنى واقف ودش. قلت انقلوهم على المستشفى. ومن المستشفى بيجي صلاة فوري قبل المستشفى. المستشفى مو؟ ايه. واحد منهم بس الحمد لله كان انا هسه بالسجن. وين والله عادي انا صارت قعدات وطرايب رادوا مال تصليح السيارة 55 ورقة. وانا لا عم الشيوخ قعدت قالوا ما زال حاضر ابو الحادث جوا الفراش. جوا الفراش حاضر. اي عاد يقول لك ذاك يدور جوا الفراش عبالك خلي مو قامت العالم. هذا يدور جوا الفراش. يقول لك منين هذاك؟ ذاك ما اقدر اسولف بهذا التسجيل. لا ما اقدر ما اصور. منين؟ شاور جنابيين خالهم علي الصجري هناك. هو فاتح. فلسطينية غير؟ ايه هو فاتح. معليش مشكلة البارحة جتني شيوخ ما بيا شيوخ الكوفي هم وشاموكم والحقار المتن. شو يريدون؟ شيوخ عمي بس انا عشاهم 250,000 سواء من المطر. منين يا ماما؟ طيب طيب من والله اقول لك هو مو هو من الرمادي مرة مو؟ اي بالسكون مو قديم. اي اقول لك هناك كان بيتهم. اي والله دخل. لا صدق. اي والله صحيح، يقول لي ما صار. حتى ما تطلع من عنده السالفه، قليل يسولف. ايه. ولو راد يسولف طيب. يلا ايه. يسكر هو؟ يشرب؟ مو يوميا، كل خميس. مو مثلك ماخذها قبال انت. انا ربعين ويسكي ونص وياكين تعوازة عرق. جينا بالسيطرة، واحد من الولد يشوف كل ما يصل للسيطرة أقدم لكم حاضر. لو أنا قلت لهم صوتي أني أنا أحط هيك سايق حيوان بزيدة. وهطلك على اساس انا راكب جمال. لا احنا ضحك بالجاية بس. وين رحتوا؟ بالمرة بالسفينة. شو اسمه؟ بالسفينة. ما نعم في صغير. خوش نساوي؟ خوش نساوي؟ والله عمي انا طبيت بالملهى مصمص بوحده. ما طلعت. ترى قومته.